السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الورقة السائلة في المقله ديال البغرير، كتجي ناجحة 100%. هذه المبتدئين اللي ما عمرهم داروا الورقة. كنديروا 4 كؤوس ديال ال force من نوع جيد، الاول، الثاني، الثالث، الرابع. ندير بهم السيجار بالخضره 4 كؤوس، والماء كندير على حسب، ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف، متوسط، ما ثقيلش بزاف باش ما تجيناش العجينة بيضاء، وما يكونش خفيف عاوتاني يجينا سائل بزاف، يكون متوسط. كنخوي الكيس، ندير 3 الكيسان في الاول، الكيس الاول، الثاني، درت 3 كؤوس وغنخلط ونشوف. قبصه ديال الملح ضروري، الملح ما تنساوهاش ضروري. غنخلطهم مزيان، نقربهم مزيان. الخليط جاني ثقيل، غنزيد الماء. دورت هاد الكؤوس ديال الماء، كاس ديال العنبه، الكاس اللي عبرت به الفوص طبيعة الحال هو اللي عبرت به الماء. نزيد شوية كيف تاع الماء، تقريبا من ربع كاس. صافي غنحرك مزيان، ساهلين وكتصدقوا زوين. كديري في المقله ديال البغرير والمقله ديال الكخير. كيكون على هاد القوام. درت 4 الكيسان ديال الماء وربع، الجبنة باش يبقى لاصق ليا في المحل نحيدو. غندير معكم اليوم 2 وصفات، غندير معكم واحد الكيكه حتى هي كتجي ناجحة، كتجي سفنجيه وطالعه، كتجي زوينة، كيكة عادية ديرها مع العصير وديرها مع تجي مع العصير زوين. دابا في رمضان ضروري كنبغيو العصير، غندير العصير مع نقدم مع العصير ديال الفريز ديال الليمون تيعجبني. دابا كنصفي الخليط باش لا بقات شي حاجة ثقيلة، الا بقات شي حاجة مكوره كتحيد. هانتي ساعفتها بشوية، ها شوف واش كتجي. هادي ماشي ورقة اختي، شوف شتي واه حرقتني. هانتي اختي انا غنهزها، كتحرقني، لا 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 حرقتني ورقة والله، لا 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 كسخونه، مكنقدرش نهزها سخونة. صافي كنديروها هكا بالزيت باش تنشفش لينا. صافي تنغطوها تنخلوها تنوجدوا الحشوه، غنعمرها غندير بها السيجار بالخضره. هنا بقى عندي غير شوية غتجيني وحده صافي. العمارة باش غنعمر السيجار، درت الفلفله في اللوان، البصله الخضاريه، الكفتة. هادشي باش غنعمر، وشوية champignon اذا كان معلب ولا لا. انا كنشحر هادشي مزيان وكنخليه تيبرد وكنعمر به. ما كنديرش الشعرية الصينية، تيبغوهاش ليا ولادي ما كنديرهاش، مرة كنستعملها في شي حشوه. هاد السيجار ما كيبغوهاش ليا، كنخلي شي حتى كيطيب يتعلق ونخليه يبرد ونعمر معكم السيجار بالورقة اللي طيب. التوابل كندير غير تحميره والبزار والملح، صافي. هادشي اللي كندير انا في التوابل، ما كنديرش العطريه كلها، هادو هما التوابل اللي كنكتفي بهم صافي فقط. كيجيو لذاذين. كندهنو الورقة ديالنا بالزيت صافي، كنحطو الحشوه وكنبرمو. هادي بنتي كتعاون فيا، بنتي قالت لي خليني انا نعاونك ماما. صافي سيري ديري، كتسد دابا بيض البيض، كتجي حسن من ديال الزنقة، ما كتهرس ما حتى شي حاجة، عمرها كيف بغيتي. نديرو قطعه ديال الفرماج ساندويش، كما درتيهم كيجيو زوينين في الفران، كيجيو زوينين، وفي مقليين حتى هما كيجيو زوينين. اللي كيبغي المقلي يديرو مقلي، ولا كي ما يبغيش المقلي يديرو ماء. هنا كنلصق ببيض البيض اولا شوية طحين، صافي كنبقى مستمرة حتى كنكمل الورقة اللي عندي كلها ونعمر الحشوه فيها. السيجار ديالنا كنعمرو فيه، كندهنو الورقة بشوية ديال الزيت، كندير شوية ديال الكفتة حشوه هنا الوسط، كندير قطعه ديال فرماج ورقة ديال الساندويش، ندير بحال هكا، ندير بحال هكا، ندير هكا، كنبقى غادي نلوي كنزير، نلوي ونزير، نلوي ونزير حتى كنوصل هنا. هادشي الزائد كنحيدوه نقطعوه بحال هكا باش ما تجيناش غليظة بزاف، ما تجيناش الورقة كثيرة. ولك الاختيار، اما تديري تقليهم ولا ديريهم في الفران، دهنيهم بالتحميره والزيت وتدخليهم الفران. وهذا هو السيجار اللي صايبنا معكم الورقة ديالو، شوف كيفاش كيجي.